السلام عليكم فراشاتي. وصفة اليوم تيراميسو تاع ال citron، وصفة سهلة ومنعشة وبنة ما عندي ما نقول لكم. اول حاجة نديرو la crème تاع ال citron اللي نحتاجو فيها 3 مغارف كبار السكر، zeste تاع حبة قارص كامل تبرشاها، ديري ذوق الليمون الملون ماشي الابيض، وتبقاي تحكي بيدك حتى ال zeste يطلق الزيت تاعو في السكر. كي يطلق الزيت تاعو تحطها في كاسرونه مع 2 حبات بيض، واحدة كبيرة وواحدة صغيرة، مغرف كبيرة نشا، وعندك خلط مليح بالكاسرونه، وديري عصير حبه قارص كامل، يعني تجيك ربع كاس ليمون مع ربع كاس ماء. تخلطي مليح قبل ما تحطي فوق النار، بعدك فوق النار على نار متوسطه حتى تتقال. كي تتقال نحيوها، ديري نص ملعقة مارغرين، تخلطها تذوب مليح الزبدة تاعنا، تحطها في بلاصة باردة، يعني تحطها في صحن inox، غطاها بال papier film مليح وحطها في congélateur نص ساعة في صحن inox. بعد ما جمدت لنا خرجتها شوية واحد 5 دقائق، زدت عليها نص كاس شونتي ونص كاس حليب، ومن الاحسن ديري طلعي نص كاس شونتي مع نص كاس حليب، وبعديك باش تحطي la crème تاعكم. انا لا غلطت دي les boudoirs تاعنا درتهم زادت la vanille، درتها غمستها في الحليب ودرت شوية ذوق الليمون باش تجينا نفس هكا تحسي les boudoirs تاعك بذوق الليمون. درت طبقه من les boudoirs، بعدك قسمت الكريمة على النص، درت les boudoirs تاعي بالطول، المرة دي نديرهم بالعرض، l'essentiel اعكسي، ديري طبقه لتحت بالعرض، ديري لفوق بالطول. كملت la crème تاعي تقسموها على زوج، طبقه من تحت وطبقه من الفوق. الطبقة الاخيرة لازم la crème، ديري ال nappage اللي تحتاجي فيه كاس ماء مع مغرف نشا و3 مغارف سكر، تخلطيهم مليح وديري ملعقة ماشي معمره ياسر تاع الذوق. انا ال nappage يصلح من الاذواق الكل، اي ذوق تحطيه. درت انا ذوق الليمون، تعرفوا ما هي تيراميسو تاع الليمون، درت ملعقة ملاحة هكايا، خليتها خلطتها مليح وحطيتها فوق النار على نار متوسطه حتى نتقالت لنا، خلاها تبرد شوية وحطي كيما تشوفي في الفيديو كيما هكا بالمغرف، وخلاها تبرد لكم واحد 6 سوايع ولا ليلة كاملة. والتزيين اختياري. وصفه بنينه، جربوها وما تندموش.